غادا الاسعار في العالم كامل. واش حنا شدوا صاحبي 1000 اورو؟ واش حنا صاحبي عندنا المستشفيات بالدعم صاحبي؟ واش حنا عندنا كلشي نداواو ب liquide، تنقراو ب liquide؟ داك الناس اللي تيهضروا واحد تلقاه في اوروبا شبعان غير chômage، يخرج يقول لك وكلنا عندنا، حنا عندنا كوميره ب 10 دراهم، انت راه تشد مليون ونص. حنا لا كانت عندنا بيدو تزيد 90 درهم، هنا راه اغلبية ديال الشعب المغربي، الاغلبية ديال الشعب خدام موياوي، تيجيب معاشو تيدبر على 50 درهم 70 درهم، وكي غيدير لهاد البوطه، كي غيدير لهاد الموضوع، كي غيدير لهاد الطحين. دابا بالله عليك، انا كشاب عندي 28 سنة مازال ما عندي حتى درهم، واش انا ما غنتزوج؟ واش انا ما غنكون اسره؟ شنو تقولوا لنا؟ ننتحروا؟ تكتبوا علينا يوم 3 ايام وواحد الشاب انتحر في المنطقة الفلانية. لا اخويا، حنا هذه بلادنا وبغينا حقنا في بلادنا. السي عزيز اخنوش، غير اسمح لي، هذيك اللي كنت تقولوا لنا الكوميره ب 10 دراهم لقيناها غير ب 20 سنت، ولقينا الحياة السعيده، وهاد الناس عطاونا الحقوق، الطبيب فابور، كلشي فابور، وتنشدوا 2 الملايين، مليون ونص في الشهر، وعايشين الحياه. والناس ما غنموتوا، كنتو غتصيفطونا للحبس، شبعتونا شكايات، هنا عايشين الحمد لله. الله يرحم الوالدين. هاد المسيح وريهم يا سيدي.